بسم الله الرحمن الرحيم. الكلى هي أحد أهم الأعضاء الرئيسية في جسم الإنسان، واللي حياته مرتبطة بشكل أساسي بقيام الكلى بوظائفها على الوجه الأمثل. مرض قصور وظائف الكلى بأنواعه أصبح واحد من أكثر الأمراض انتشارا، وبيصيب قطاع كبير من الناس من جميع الفئات العمرية ومن الجنسين. السلام عليكم ورحمة الله، أهلا بيكم. أنا مهندس محمد عبد العزيز، ودي قناتي على اليوتيوب ميجا دياليسيس. إن شاء الله هيكون المحتوى اللي بنقدمه لحضراتكم متعلق بالكلى بكل تفاصيلها، بوصفها، وظائفها، أنواع القصور اللي ممكن يصيبها. هنتكلم كمان عن البدائل العلاجية في حالة القصور المزمن لوظائف الكلى أو ما يعرف بالفشل الكلوي. بشكل أساسي هنتكلم عن التنقية الدموية أو الغسيل الدموي الكلوي، اللي هيكون هو المحور الأساسي للمحتوى اللي بنقدمه لحضراتكم إن شاء الله. في البداية هيكون في مجموعة من الفيديوهات، فيديوهات تمهيدية بنتكلم فيها عن الكلى بشكل عام، عن الناحية الطبية، ومصادرنا هتكون من أطباء متخصصين في المجال ده، والمجال ده اسمه نفرولوجي. وهيكون مصادرنا كمان من مواقع بحثية متخصصة، من مؤتمرات علمية. وطبعا بنرحب بأي تصحيح أو تعديل ممكن يقدمه لنا حد من السادة الأطباء لأي معلومة ممكن نقدمها في المحتوى ده، وإحنا نكون سعداء بإعادة نشرها تاني بشكل معدل وصحيح. تعالوا نشوف كده الأول إيه هي أعضاء الجسم الرئيسية وأماكنها فين. زي ما احنا شايفين كده، آدي الرئتين، وده الكبد، وآدي القلب، وهنا الطحال، وده البنكرياس، وهنا طبعا الكلية اليمين، وهنا الكلية اليسرى. والموقع الفريد بتاعهم اللي ربنا سبحانه وتعالى حطه بتصميم هندسي بديع، يعني تبارك الخلاق فيما خلق. طيب، ايه هي الكلى؟ عايزين نعرف ايه هي الكلى. الكلى هي عضو بيشبه ثمرة الفاصوليا، لونه بني مائل للاحمرار. بيوجد أعلى التجويف البطني على جانبي العمود الفقري تحت الحجاب الحاجز، وبيقوم الضلعان الأخيران من القفص الصدري بحمايتها. كل كلية بتزن تقريبا 150 جرام. أبعادها في الطول من 10 ل 12 سنتي، عرضها 7 سنتي، سمكها 3 سنتي تقريبا كده، قد قبضة اليد وهي مقفولة الكلية الواحدة. طبعا هي بتستقبل الدم عن طريق الشريان الكلوي، وده متفرع من الشريان الأبهري أو الأورطي. بعد ما بيدخل الكلية بيتفرع لفروع تانية عديدة، بتصل إلى في النهاية لشعيرات دموية. الشعيرات الدموية دي بتتجمع وتخرج عشان تكون الوريد الكلوي، اللي بيبقى فيه الدم بقى اللي تم فلترته أو تصفيته إلى خارج الكلية، وده بيصب في الوريد الأجوف السفلي اللي هيودي الدم بقى بدوره للقلب، وتاخد الدورة الدموية الطبيعية مجراها. معدل تدفق الدم للشريان الكلوي اللي بيغذي الكلى تقريبا لتر في الدقيقة. تمام. نشوف بقى الدم بيدخل ويخرج من الكلى ازاي. نشوف كده في الشكل اللي قدامنا ده. هنا ده الشريان الأورطي، خارج منه الشريان الكلوي اللي بيغذي الكلى بالدم اللي هو لسه هيتم تنقيته، وده الوريد الكلوي اللي طالع فيه الدم اللي تم تصفيته، هيوديه للوريد الأجوف السفلي اللي هياخد الدم بعد كده ويوديه القلب، لأن الدم ده هيكون هو اللي تم فلترته وتصفيته وإعادة امتصاص المواد النافعة ووضعها فيه مرة أخرى. وبعد كده المخرجات اللي أنا مش عايزها زي السموم وخلافه هتبدأ تخرج من الحالب أو اليوريتر اللي بيوصلها للمثانة ومنها لخارج الجسم. تمام. نشوف بقى لو حبينا ناخد مقطع مستعرض كده أو كروس سيكشن من الكدني، ونشوف العظمة الإلهية في الموضوع ده. ده مقطع مستعرض زي ما احنا شايفين كده. هنا الرينا المضلة، أو ترجمتها بالعربي الحشوة. معرفش هل الكلام ده مناسب ولا لا الترجمة، لكن هنا البابيلا، وادي الكورتكس.
قشرة خارجية. وده طبعا النقطة الزرقاء دي جزء من الوريد الكلوي، والحمراء دي نقطة جزء من الشريان الكلوي. طبعا الشريان ده داخل والوريد ده خارج. اللي داخل بدم غير مصفى، واللي خارج هو الدم المصفى او المفلتر اللي هيرجع تاني على الدورة الدموية. ولو خدنا مقطع من الجزء ده كده، ده هو النفرون، وده شكله طبعا اللي هو النفرون او الوحدة الوظيفية للكلى. وده هنتعرض له بشيء من التفصيل ان شاء الله في فيديوهات قادمة، لان ده طبعا خطير جدا. هو ده الوظيفة الرئيسية او الوحدة الرئيسية اللي بتأدي الوظيفة في الكلى. ولازم نبقى عارفين ان كل كلية تقريبا فيها 1.3 مليون نفرون. والنفرون في حقيقة الامر هو يعني كلية مصغرة. يعني عندنا في الكلية الواحدة 1.3 مليون كلية مصغرة، وعلى فكرة ما همش علاقة ببعض، يعني ما بيكملوش عمل بعض او بيعتمدوا على بعض، لا، كل نفرون ليه المدخل والمخرج بتاعه. بمعنى ان لو مثلا وظيفة عدم السماح للبروتين بالمرور فشلت في واحد منهم، التاني مش هيمنعها. يعني لو في نفرون فوت مثلا بروتين نزل في البول، مفيش نفرون تاني هيمنعه، هينزل. وبالتالي هم ما بيكملوش عمل بعض، هم وحدات منفصلة. طبعا ده الوريد الكلوي، وهنا الشريان الكلوي، وده الحوض بتاع الكلى او البلفس، وهنا اليوريتر اللي طبعا هيخرج لنا السموم للمثانة ومنها الخارج الجسم. طبعا ان شاء الله في فيديوهات قادمة هنتكلم بشيء من التفصيل عن الكلام ده، وهيكون بالاستعانة طبعا بالاطباء المتخصصين. تمام. ده النفرون. تعريفه بقى هو عبارة عن قمعي الشكل، بيبقى فيه جزء اللي هو البومان كابسول او محفظة بومان، ودي بيتم فيها عملية الفلترة اللي بتحصل للدم وامتصاص المواد النافعة زي الجلوكوز، الأحماض الأمينية، الفيتامينز والهرمونات. وجوه المحفظة دي في شبكة كثيفة من الأوعية الدموية بنقول عليها الجلوميرولار، وبعدين بينحني عدة انحناءات إلى الأسفل، وبعدين بيصب فيه الأنبوب الجامع الذي يقوم بتجميع البول المترشح من الدم ليصب في حوض الكلية، ومنه إلى الحالبين ثم إلى المثانة ثم إلى خارج الجسم. وزي ما قلنا قبل كده ان الدم بيدخل للكلى بمعدل لتر في الدقيقة عشان يتم تصفيته من الفضلات النيتروجينية والأملاح الزائدة والماء الزائد عن حاجة الجسم، عشان يخرج بعدها نقيا يروح للوريد الكلوي اللي بيوجهه للوريد الأجوف السفلي ومنه للدورة الدموية الطبيعية. بعد كده زي ما احنا شايفين برضو ان شاء الله هنتكلم بشيء من التفصيل عن النفرون وعن المكونات دي، لان فيها حاجات كتير جدا وفيها كلام كتير جدا وفيها عظمة ربنا سبحانه وتعالى بتتجلى يعني في شيء انت لا يعني ممكن ما تشوفوش. انت متخيل ان النفرون ده فيه 1.3 مليون نفرون في كل كلية، وحضرتك عندك 2، يعني في 2.6 مليون نفرون او مليون كلية مصغرة موجودة في جسمك وأنت لا تشعر. فتبارك الله أحسن الخالقين يعني. فطبعا احنا هنمر عليه سريعا كده، دي مكوناته، ولكن هنبقى نرجع لها تاني إن شاء الله في فيديو منفصل. الجلوميرولاس اللي هو الممبرين بتاع الفلترة، اللي هو الغشاء اللي بيتم فيه عملية الفلترة. زي ما احنا شايفين كده، لو عملنا زوم على البومان كابسول، دي البروكسيمال تيوب او الانبوبة القريبة، وادي البومان كابسول، وادي الشعيرات الدموية اللي جاية من الشريان الكلوي واللي فيها دم غير مصفى. هتبدأ بقى هنا عملية الفلترة، هيبدأ هنا عملية الفلترة. ده الشريان الوارد الافيرنت، وهنا بقى جوه الكبسول دي نفسها ادي العملية زي ما احنا شايفين كده. الاشكال الرأسية القمعية اللي بينها فراغات دي هي دي اللي بتعمل عملية الفلترة، فلترة الاملاح والاحماض والحاجات اللي احنا عايزين نصفيها من الدم، بتبدأ تخرج من الفتحات الصغيرة دي.
طبعا بيكون فيها الويست برودكتس او المخرجات بتاعه عمليه التمثيل الغذائي اللي احنا عايزين نتخلص منها زي اليوريا والكرياتينين وخلافه، وللاسف بيخرج كمان معاها الجلوكوز والاحماض الامينيه. فالحاجات دي بيحصل لها ري ابسوربشن تاني في مرحله تانية هنتكلم عليها، وده الجدار اللي بيتم فيه عمليه الفلتره. تمام. نيجي بعد كده ايه هي وظائف الكلى. نشوف كده ونعد مع بعض بقى. من وظائف الكلى موازنة السوائل او الووتر بالانس، وده مهم جدا، وهنبدأ نتكلم بعد كده على خطورة تجمع السوائل في الجسم اذا الوظيفة دي فشلت في الكلى. كمان بتصرف الصوديوم، تعمل صوديوم ريموفال، والصوديوم ريموفال ده ليه تأثير مباشر طبعا في تنظيم ضغط الدم هو وموازنة السوائل، يعني دول لهم علاقة بضغط الدم، حجم السوائل او موازنة السوائل وتصريف الصوديوم. كمان من ضمن الوظائف ان هي، ودي مهمة جدا، انها بتصنع هرمون الاريثروبيوتين، وده ليه تأثير مباشر في تكوين كرات الدم الحمراء. كمان عندنا انها بتعمل ريكفري للبايكربونات، انها بتعمل استرداد للبايكربونات، وده بيأثر معانا في البي اتش، البلاد بي اتش، عن طريقه بتعمل ريجوليشن للبلاد بي اتش، انها بتنظم مستوى الاحماض الى القواعد في الدم. احنا عارفين لازم يكون الوسط البي اتش موجود عند قيمة معينة، هي تقريبا بتكون من 6.8 ل7.4. طبعا في الوضع لو ما حصلش استرداد للبيكربونات بتزيد نسبة الحموضة في الدم، وده بيكون وضع خطير جدا. الكلى هي اللي بتظبط الكلام ده. طبعا من ضمن الوظائف التانية كمان في توازن البوتاسيوم، بوتاسيوم بالانس، وده ليه تأثير مباشر في نشاط عضلة القلب. كمان بتعمل لنا تصريف لليوريا والكرياتينين اللي احنا قلنا عليها الويست برودكتس، اللي هي المخرجات اللي بتحصل بعد عملية التمثيل الغذائي زي ما قلنا. كمان من الوظائف مهمة جدا ان بتعمل اكتيفيشن الفيتامين دي، وعن طريقه تعمل توازن في الكالسيوم، والاتنين دول لهم تأثير مباشر في البون ستراكشر او في تكوين وبناء العظام. شايفين من الجدول او الخريطة اللي قدامنا دي كام وظيفة بتأديها الكلى يا جماعة؟ كام وظيفة بيأديها العضو الصغير ده اللي بحجم قبضة اليد المقفولة؟ تبارك الله أحسن الخالقين. طيب لو حبينا نجمل بقى الوظائف تاني هنقول كده: رقم 1، الكلى بتعمل على تنقية الدم بإزالة وتصريف الفضلات والسموم، وكذلك الماء الزائد عن حاجة الجسم، يبقى دي تنقية الدم. 2، تنظيم مستوى البي اتش اللي قلنا عليه، مستوى الأحماض إلى القواعد في الدم. لازم البيئة الدموية تكون عند حد معين عن طريق إنها بتعمل تصريف للهيدروجين وبتحتفظ أو بتسترد البيكربونات. 3، بتعمل تنظيم لضغط الدم، وده بيتم عن طريق حاجة بيقولوا عليها الشورت تيرم، عن طريق ان هي هرمون او الرينين انجيوتنسين سيستم. وكمان بتحافظ على ضغط الدم ده عن طريق توازن السوائل، انها بتحافظ على البلازما فوليوم يكون متوافق مع حجم البلاد فيزل، يعني حجم السوائل الموجود في الدم يكون متوافق او متناسب مع الوعاء الدموي اللي هيمشي فيه. فعملية تنظيم ضغط الدم دي مهمة جدا جدا بتقوم بيها الكلى. 4، بتنظم مستوى الايونات، الالكترولايت بالانس، وده ليه تأثير مباشر على الاتزان الكهربي لجسم الانسان. 5، تنظيم امتصاص الكالسيوم وتأثيره المباشر في البون ستراكشر او بناء العظام. 6، تنظيم مستوى البوتاسيوم، وده طبعا ليه تأثير مباشر على عضلة القلب.
7 بتنظم مستوى الأملاح زي المغنيسيوم وزي الصوديوم. 8 تنظيم مستوى السوائل، يعني المدخلات بتبقى تقريبا زي المخرجات من الجسم، وحاجات تانية كتير جدا جدا جدا. وما علينا إلا أننا نقول سبحان الله وتبارك الله أحسن الخالقين.